بسم الله السلام عليكم خاوتي. في هذه لا فيديو راني باغي نقترح عليكم quelques idées concernant la publicité ou les mannequins, le mannequinat ou les modèles ou les top modèles. هذه لا فيديو n'est pas destinée اللي راهم باغيين يولوا des stars ولا des super top modèles اللي يديروا في لا première couverture تاع Vogue magazine ولا تاع les magazines algériens ou étrangers ou يديروا في les grands défilés de mode في les grandes capitales de la mode كيما ميلان ولا كيما لندن ولا كيما طوكيو ولا كيما نيويورك. non, هاد لا فيديو اللي ديستيني لي مانكان موديست اللي باغيين غير ياكلوا الخبز ونهار يديروا اسم تتبدل لا كاتيجوري سي سيرتان كيما لي زاتليت اللي يلعب في لا كاتيجوري اماتور ومن بعد يولي لا كاتيجوري بروفيسيونيل ويزيد يطلع به النيفو. ونهضروا على لا بوبليسيتي. بون نبدا بلا بوبليسيتي. كاين نهضر درت ديجا اون فيديو اللي تهضر على لا بوبليسيتي والعلاقه تاعها بلا راديو باش يستفادوا لي برودكتور لوكو اللي عندهم دي بتي زاتوليي اللي عندهم دي بتيت زوزين اللي عندهم دي بتيت زونتربريز تاع لي سيرفيس الخدماتيه ايتو يبغوا يديروا بوبليسيتي وما عندهمش لي مويان باش يديروا اون بوبليسيتي في لي شان تيليفيزي مثلا ولا في لي جورنو. على بالكم باش دير في جريده وما نهضرش على لي غران جورنو يوميات هكذاك بسيطه اللي كان بزاف اللي ماشي سامعين بهم مينيموم بور لا بوبليسيتي 30 مليون. دركا ولا عنده ان بتي تاتولي يخدم فيه الكوفريط ولا الكوشاك ولا القريصات ولا دي بتي كارني ولا يخدم فيه النيلون ولا منين راح يجيب 30 مليون جوست باش يدير بوبليسيتي. وكاين اللي n'a pas besoin de ce genre de publicité قصدي il veut pas toucher un marché national هو ما يقدرش même pas comment dire répondre aux besoins nationaux. هو c'est un petit industriel يخدم على المستوى تاع البلديه تاعو ولا على المستوى تاع الولايه تاعو. اسكو هادو ils n'ont pas le droit انهم يديروا بوبليسيتي؟ لا بليبار عنده بوبليسيتي غير في لي فلايرز ولا non. دركا انا سكو جو بروبوز ديجا هادوك اللي داروا انفورماسيون تاع لي فيلم ميكر تاع لي رياليزاتور واللي ما عندهمش لا شانس يخدموا دي فيلم في السينما ولا مع لي شان تيليفيزي ولا يخدموا ان طونك رياليزاتور في لي بوب باسكو بارفوا لازم معرفه لازم دي فون باش يكون عندك اون بوات كومونيكاسيون ايتترا. سي با ايفيدون بور افوار دي مارشي ويولي رياليزاتور ويبيع لي بوب تاعو لي شان تيليفيزي. هادوك يقدروا يخدموا دي بتيت فيديو يقدروا يخدموا دي بتيت بوبليسيتي il réalise دي بوبليسيتي. علاش ما عندناش حنا العقليه ولا لو كونسيبت تاع لا بوبليسيتي اون لينيا دي بوبليسيتي في الانترنت؟ دوك علاش هادو لي بتي زونتربريز تاع لو سيرفيس ولا هادو لي بتي اندستريال اللي عندهم دي زاتوليي دي بتيت زوزين ايتترا علاش هادو ما يديروش دي بوبليسيتي علاش ما عندهمش ديجا بور كومونسي ما عندهمش ان سيت انترنت؟ كاين لا بليبار عندهم دي باج فيسبوك ولا ما عندهمش ان سيت انترنت. يقدروا يديروا دي بوبليسيتي sous forme de vidéo au lieu que des photos avec Photoshop. يديروا des vidéos publicitaires avec un vrai réalisateur, des vrais acteurs, de vrais mannequins. Donc نفهمكم bien l'idée où je veux en revenir. ويديروهم في لو سيت انترنت تاعهم يديروهم في لو بلوغ تاعهم يديروهم في لاباج فيسبوك ولا في لي ريزو سوسيو لي باج تاعهم لي كونت تاعهم. دو 1 دو 2 يقدروا بار لا ميم اوكازيون يديروا هاد لي بوبليسيتي لي ال توش كيما يقولوا تو دروا تروح للكونسوماتور. قصدي دركا لي سوبرات علاش لي سوبر مارشي لي سوبرات هم كاينين بارتو علاش لي سوبرات ما يديروش دي بتي زيكران ولا دو غران زيكران على لور شوا في لا سوبرات تاعهم وين يجوزوا لي بوبليسيتي اون بوكل ويخلصوا عليهم؟ جو ميكسبليك. ايماجين سوبرات عنده ان اكران يجوز فيه 20 ولا 30 بوبليسيتي باغ جور ا لونغور تاع كاع على مدى الشهر. كل شهر كل واحد لو بتي فابريكون يعطيله 100,000 200,000 حق لا بوبليسيتي اللي راه يجوزها له. عندك 2 ملايين 3 ملايين باردين. كاين اللي مد بلوس دركا كل واحد ومقدورو. حنا لي طاريف سي افو دو فوار. انا حسبوني بالفكره
نعطيكم الفكرة. à vous de voir la stratégie تاع les tarifs à appliquer. Imagine كل واحد يعطي له 100,000 قال عندك 100,000 في الشهر وجوز لي لا بوبليسيتي في ليكرون تاعك. الناس راهي تجي تقضي وراهي تشوف لا بوبليسيتي هذيك في ليكرون تاعك. Imagine 100 من هذا 100 من هذاك 100 من هذاك عندك 3 ملايين باردة تديها شاك موا. لو كوميرسون مول السوبيرات راهو ناجح، مول الحانوت راهو ناجح. جو بارل با غير لي سوبيرات اللي يبيعوا لي برودوي اليمونتير، تقدر ميم في الحوانت تاع لابياس، الحوانت تاع الكسوة. ايماجيني حانوت تاع كسوة يدير دي بوبليسيتي على لي توني افيك دي ديفيلي افيك دي مانكان. دركا لي مانكان الحمد لله عندنا دي زيكول دو مانكان اون لي فورم وراو يبعثوهم للخارج ويديروا دي ديفيلي دو مود كيما تزريات ولا سيلتا فاشن ولا اوران ويك ولا الجي فاشن اكسيتيرا. بصح هادوك راهم تقال شويه، هادوك راهم بعاد شويه. حنا نهضروا على لي مانكان اللي باغيين يخدموا على شرهم، ماشي دي سوبر ستار اللي ايماجين قال كل يوم عندك 100,000 عندك 3 ملايين في الشهر وراك خدام على طول. انا جو توشي هاد لا كاتيجوري يديروا هاد لي بوبليسيتي، يشاركوا في هاد لي بوبليسيتي نون سولمون يديروا دي فوتو اكسيتيرا، وهادو لي فوتو او بروفي تاع لي كوافوز. لا كوافوز هادي تكري لي سيرفيس دا مانكان ولا دو بليزيور مانكان، كل وحده تعطيها 100,000 ولا 200,000 حق لا سيونس تاع الفوتو شوت اكسيتيرا، ولي فوتو هادوك تعلقهم في لا كوافوز في الصالون دو كوافور تاعها. فو فوايي ان بو لو جور. ولا خياطه تعلقها في لاتولي تاعها، تعلق تصاور تاع لي مانكان اللي لبسوا اللبسه تاعها. ايغالمون اللي يبيعوا الكسوه يديروا ان ايكران في الحانوت لا بوتيك تاعهم اللي فيها دي بوبليسيتي دي ديفيلي تاع دي فام مانكان ولا دي زوم على حساب لي توني ولا دي زونفون مانكان بوركوا با، اللي يوروا الاخر لي توني تاعهم لي موديل. واحد يبيع لا بياس اوتوموبيل ايغالمون يدير دي بوبليسيتي على لا بياس اوتوموبيل ولا على لي بياس اندستريال ولا على نيمبورت كال حاجه في l'écran تاعو في لا بوتيك تاعو avec des flyers avec pourquoi pas des magazines spécial publicité. alors عندنا دي ماغازين سبيسيال بوب كيما كان واحد تاع فون جو كروا يتباع 50 دينار جوسكا 80 دينار، واحد موتورز وين يهضروا غير على لوطوموبيل، الاخر يهضر غير على لي تليفون بورتابل، ان اوتر ماغازين يهضر غير على لي تيليفيزور و لي برودوي دو هوت تكنولوجي لا هاي تك. pourquoi pas قال دي زيكران في لي بوتيك اللي يعقبوا اون بوك لي بوبليسيتي. هاد لي بوبليسيتي يخدموهم هادو لي بتي رياليزاتور لي بتي فيلم ميكر، نقولوا يعطوا له 400,000 500,000 على لا بوب يشروا عليه لا بوب وراه يخدم مع بليزيور اتوليي. وهاد لي انفستيسور هاد لي اندستريال هاد كومون دير لي كوميرسون تاع لو سيرفيس اكسيتيرا، هاد لي زونتربريز انت ماشي دير لي بوبليسيتي تقعد تجيب بها 20 سنه، كل 3 شهور تبدل بوبليسيتي، بدل الغاشي بدل الرياليزاتور باش كاع يخدموا، وانت دائما تعطي ان نوفو فيزاج ان نوفو كونسيبت لو برودوي تاعك. بور سا الفو فوار افيك لي ميركاتيسيان لي سبيسياليست تاع الماركتينغ باش دائما عندك جديد في لا بوبليسيتي تاعك. كي تلونسي ان نوفو برودوي ايغالمون وتخدم مع بزاف ناس، لو كليون هذاك دائما الا سواف دو ديكوفرير حاجه جديده، ماشي قال هادي بوبليسيتي من عام جدي وجدادي وانا نشوفها يا لو كليون. اي بوي درك نقولوا نتايا راك في لا ولايه بومرداس راك تخدم ومن بعد ربي سبحانه وتعالى وفقك وراك باغي تتوسع تروح تبيع في بليده في الجي تروح لوهران عنابه، كل ولايه والثقافه تاعها كل ولايه والعقليه تاعها. انت كي تبغي دير اون بوبليسيتي في بومرداس ديرها مع ان رياليزاتور من بومرداس، مع دي زاكتور تاع المسرح من بومرداس، دي مانكان من بومرداس. كي تبغي تلونسيها في وهران ولا في معسكر ديرها مع دي رياليزاتور و دي زاكتور من هذيك المنطقه، باسكو هما اللي راح يقدروا يوصلوا الميساج لولاد بلادهم. ماشي تجيب لي وحده بوبليسيتي مديوره في الجي تروح تجوزها لي في بسكره ولا في المديه، سي با نورمال. هكذاك يكون عندك قد ما راك حاكم الولايات قد ما راه عندك بليزيور تيب دو بوبليسيتي، وراح تخدم مع لي مانكان تاع توت لي ولايا لي رياليزاتور تاع توت لي ولايا، و بلو طار واي نوت ربي يوفقك تزيد تخدم ان انترناسيونال. ديجا سا كوت با شير، رياليزاتور ترمي عليه 400 ولا 500 يخدم لك بوبليسيتي بحالك.
لاكتور نقول عندك 2 اكتور ولا 3 في لا بيبليسيتي كل واحد 100,000 عندك 300,000. لو مانكان ايغالمون عندك ان مانكان تلبس لك اللبسه هذيك ايسيتيرا ولا دير لك بيبليسيتي دونتيفريس ولا ريحه ايسيتيرا 100,000 200,000 هي راهي جابت لا جورني تاعها وميساج لهاد لي زاكتور و لي مانكان. دو ان ديجا نتوما ماكمش تخدموا بالمهنه تاعكم. دو اوليو تخدم لي ب5 ملايين 7 مره في العام وبالك ما يعيطولكش بالك ما تصحلكش. جو بريفير كل يوم تخدم ب100 200,000 وراه عندك شهريه على طول وتخدم افيك لي بتي برودكتور هما راك تروندي لهم سيرفيس وانت راك تروندي سيرفيس لعمرك. مانيش نهبط من قيمتك كي نقول لك 100 200,000 دي بتيت كوميسيون. مي حنا رانا نشوفو سور لو لون تيرم على المدى الطويل باش تخدم عليها افي وديرها مهنه. ماشي انت راك تخدم في دومين ولا بيبليسيتي ولا لو مانكينا ديرو مين داك برك تاع بور لو بليزير ولا باسيون ولا مي ديرو المهنه تاعك. الوغ انا جو بونس بلي هاد لي مانكان يقدروا مام الخياطات نون سولمون يديروا دو لا بوبليسيتي افيك لي مانكان هادو في لي زاتولي تاعهم ولا في دي زيكرون تاع لي بوتيك وين يبيعوا الجبب و لي غوب و لي توني تاعهم. يقدروا مام الز اورغانيز. لازم نخمو خارج الصندوق. انت كي تشوف ان ديفيلي دو مود ماشي قال هذا يديروه غير الخشان. تقدر دير دي ديفيلي دو مود دون دي بتي زوتيل. تقدر دير دي ديفيلي دو مود في البلديه تاعك تشارك مع دار الثقافة ولا مع دار الشباب. تو باي با شير ما تخلصش بزاف ولا مانكان ما تخلصهمش بزاف ودير ان ديفيلي. ديجا لي فامي الناس اون مانك دو ديستراكسيون خصهم تسليه يجي يشوف لو ديفيلي غير من باب الترفيه من باب التسليه. ومنها راك دير اسم وديكوفري. درك انت راك في ولايه بومرداس دير لا بوبليسيتي تاعك دي ديفيلي دو مود في شتاء بلديه تاع بومرداس. كل مانكان تخسر عليه 100,000 سي با سا كوت با فريمون شير و سي ان انفستيسمون استثمار. راك دير اسم قال راك في تيجلابين راك في برج منايل راك في بودوا راك في ولاد موسى راك في قرصو راك في زموري. فو فويي لو جور. ايماجين خياطه ولا ان كوتوريي يدير ان ديفيلي دو مود في شاك بلديه وقولوا في الشتاء عندك لي توني وحدهم في الصيف دي توني وحدهم. راك على العام وانت دير دي ديفيلي دير لي بوبليسيتي تاعك ا دي بري ا دي تاريف ابوردابل à la portée de tout le monde parce que انت ان بيتي ارتيزان ما راكش حاجه خشينه اللي عندك دي مليار ولا دي مليون ايتترا. تخدم خفيف avec des mannequins خفاف avec des réalisateurs خفاف. نهار ربي يفتح عليك وتولي على المستوى الوطني لتما خدم افيك دي مانكان سوبر ستار في دي شان دو تيليفزيون في دي جورنال في دي ماغازين على المستوى الوطني اسيتيرا. مي دركا خمم على المستوى تاع البلديه تاعك. قال ندير ديفيلي في البلديه تاعي ندير دلا بوبليسيتي فيديو في البلديه تاعي ندير دلا بوبليسيتي سو فورم دو فلايرز اي دي comment appeler ça, des brochures au niveau de البلدية تاعك. Et ça coûte pas cher. Les mannequins يطلبوا des tarifs abordables. Le photographe يطلب des tarifs abordables. Le réalisateur اللي يخدم لك la vidéo ولا le petit film, le court métrage يطلب des tarifs abordables. Ou même هكذاك les petits commerçants تدخل من العقلية تاع publicité. Parce que c'est une ثقافة. انت يا خياط اسكو تو تيماجيني ان جور انك دير دي ديفيلي دو مود ولا دير لا بوبليسيتي تيليفيزي ولا سور انترنت. با إلي طون تبداها حاجه خفيفه ولي تروح ديرها مع يوتيوبر ولا مع ان انستغراموز وتعطيه 30 مليون بور ان بوبليسيتي. ديرو افيك دي مانكان اللي حتى واحد ما سمع بهم وقادر هادوك افورس يشوفهم في البوبليسيتي. المانكان ديجا يدير اسم يبدا يلعب خفيف نهار يدير اسم تبغي تطلب غالي طلب غالي. مي او موان اون كومونس ماشي انت نهار الاول هذا وين قلنا بسم الله لا نعطوني 30 مليون في بوبليسيتي انا ما نخدمش ب 100 200,000. ياك خافوا ربي نبداو بالعقل من تحت. رياليزاتور تاني يبدا يدير 30 بوبليسيتي 400 بوبليسيتي 1500 بوبليسيتي حتى يولوا كاع يعرفوا لا بوبليسيتي تاعو والخدمه تاعو. ومن بعد يولي يدير دي بوبليسيتي في لي شان تيليفيزي ويولي اسم وبالك يكري يوسع لونتربريز تاعو يولي هو يفورم لي جون ويولي اسم كبير. بصح او موان نبداو خفيف افان دو فار بروفيتي تو الموند. لازم ندخلوا العقليه تاع لا بوبليسيتي بور تو الموند.
واحد ان سامبل ريستورون يدير بوبليسيتي على روحو، ان تريتور يدير بوبليسيتي على روحو، ان افوكا يدير بوبليسيتي، ان دونتيست يديرها. علاش في البلدان المتقدمه كاينين؟ على بالكم بلي في البلدان المتقدمه سورتو لي زيتازوني كل بلديه عندها اون شين تيليفزي ليها. تيماجيني ما نهدرش على لي راديو لي جون كل حومه عندها اون راديو يا صاحبي، ماشي لا هذاك بلديه ولا ولايه ولا ان نيطا. حنا مازال ما وصلناش هذاك لو نيفو، مي نقدروا في انترنت لي ريزو سوسيو هم ليك دي بوبليسيتي، هم ليك دي فيديو ايتترا ما فيها. وير از بروبليم؟ قولوا لي وين راه المشكل انك ديروا بتيت فيديو بوبليسيتير وما نستناش نديرها في اون شان تيليفزيون اللي طلب لي غالي، نديرها في دي زيكران في لي سوبرات وفي لي بوتيك ايتترا. جو فوا با انا وين راه المشكل. نقدروا ما نديروها في دي كابيني ميديكو، نقدروا ان بو بارتو. بلوطار تقدر ما نديرها في السطاد، يكون كاين مباراة تاع كرة قدم ولا مباراة كرة سلة ولا يجو الغاشي، بوبليسيتي ماشي غير في لي مايو تاع لي جوار. قدروا فو ديستريبيو دي فلايرز ولا يديروا لكم ان ايكران ولا داتا شو يعقبوا فو بوبليسيتي هكذاك افيك دي بري خفاف ما تخلصش غالي، و تو في كونيتر البرودوي تاعك و اون دون سا شونس ا تو الموند. هكذاك ميم ان بتيت اتولي اللي يخدم لك الحلوى تراديسيونيل، يخدم لك دي غاتو تراديسيونيل مقروط، ويخدم لك زلابيه، ويخدم لك جو سي با كوا انا القريوش ولا الغريبيه، يدير بوبليسيتي على روحه. واي نوت؟ وين راه المشكل؟ لازم هذه الثقافه تدخل لنا. حنا لو بوت تاعنا اون في بروفيتي تو الموند. هذا ما كان. راح نشوفوا اون نوفيل كاتيجوري دو بوبليسيتير ولا دو بروفيسيونيل لا بوبليسيتي راح تخرج، وراح نشوفوا اون نوفيل كاتيجوري تاع دي مانكان اللي راح تخرج. ماشي غير نقول لك مانكان او حاجه كبيره تنخلع ايتترا، ولا نقول لك بوبليسيتي حاجه كبيره. الفو سورتير تسات نوسيون. ميم زوالي يدير بوبليسيتي لعمرو. حنا بلوس باش كاع يخدموا اون اوفر دو نوفيل ديبوشي، اون دون دو نوفيل اوكازيون، دو نوفيل اوبورتونيتي باش الناس تخدم ب 100-200 الف راك دبرت شهريه. سي صا باش نقضوا على البطاله وباش الناس يكونوا كرياتيف، ماشي يكمل قرايته يستنى لو سي في قاعد غير يدور شكون ينبوشيني في كشركه. لازم نتاخدوا بالاسباب وناخدوا بزمام امور و اون سو برون ان شارج. انت تلتها بروحك، انت تخلق لنفسك منصب شغل، انت تخدم، انت دير لنفسك اسم. جيسبر الميساج يكون وصل، ونقول لكم encore une fois ما رانيش نحرش، و سني با دو لاجياحة، سي تري سيريو. انت بالك او بروميير فيو تبان لك حاجة تافهة، بصح جو فوز اسور باللي قادر بدي بتيت زيدي هكذاك، دي بتي بولو هكذاك، دي بتيت كوميسيون هكذاك، اون كري دي بوست دومبلوا، راح نخلقوا مناصب شغل و اون رون سيرفيس للاقتصاد الوطني، وبزاف لي فامي اللي راح يعيشوا من هادو لي بتيت كوميسيون. جو فوز اسور لي طاريف يكونوا با وتخدم مع بلوس دو موند بوسيبل، خير من اللي تطلب غالي وتخدم مره في الزمان. ان شاء الله الميساج يوصل. نقول لكم اي نوتر فيديو بور دوتر زيدي ان شاء الله، والله يرحمك.